السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم حبايبي النهارده في فيديو جديد. ان شاء الله النهارده هنعمل مع بعض وصفة حلوة قوي لتطويل الشعر وكمان فرد وتنعيم الشعر باذن الله تعجبكم. وصفة حلوة قوي من الوصفات الجميلة اللي بتطول الشعر. يلا بينا نشوف مكونات وصفتنا ونعملها مع بعض. وما تنسيش تشتركي معايا في القناة واضغطي على زر اشتراك او سبسكرايب عشان يوصلك كل فيديوهاتي ان شاء الله. يلا شوف وصفتنا، تابعوني لاخر الفيديو. ان شاء الله النهارده هنعمل الوصفه بتاعتنا زي ما قلنا لتطوير الشعر. وحابه اقول لكم ان الوصفه دي من الوصفات الجميله قوي قوي اللي انا بجد جربتها على قناه حبيبه قلبي الدكتوره دعاء، صاحبه قناه وصفات طبيعيه للشعر وللبشره. وانا هسيب لكم لينك قناتها في صندوق الوصف. الوصفه دي انا شفتها عندها وعجبتني قوي قوي وجربتها ليا ولبنتي ونتيجتها فوق الممتازة. فإن شاء الله بإذن الله تعجبكم. هنعمل الوصفة دلوقتي مع بعض. وزي ما قلت لكم دي وصفة الدكتورة دعاء محمد حبيبة قلبي. ربنا يسعدها يا رب ويوفقها. وانا هسيب لكم لينك قناة الدكتورة دعاء في صندوق الوصف. ادخلوا قناتها هتعجبكم جدا جدا يا بنات. بتقدم وصفات رهيبة جدا للشعر وللبشرة. هسيب لكم لينك قناتها في صندوق الوصف. يلا نبدأ الوصفة. ان شاء الله بإذن الله هتعجبكم قوي. الوصفة بتاعتنا النهاردة هنحتاج فيها الصبار. انتي ممكن تجيبي الصبار النبتة وتطلعي منها الجل زي ما علمتكم وعرفتكم قبل كده. كنت انا جبت جل الصبار وفتحت النبتة وطلعتها قدام منكم. ولو انتي مش حابة تجيبي النبتة ديت ممكن تجيبي الصبار الجاهز، بس طبعا حاولي ان انتي تجيبي يعني نوع يكون موثوق فيه ويكون كويس. انا هنا معايا صبار جاهز اهو. هبدأ اضيف معايا هنا معلقتين من الصبار اهو في الطبق بتاعي بالشكل ده. انا ضفت معلقتين من الصبار. كمان معايا هنا نوع جميل جدا من الزيوت وهو زيت زيت الزيتون. ممكن تستبدلي زيت الزيتون بزيت جوز الهند او زيت لوز الحلو. كل الزيوت دي جميلة جدا للشعر. وكمان زيت الخروع. هضيف معلقتين من زيت الزيتون. تمام. كمان معايا مكون هنا مهم جدا برضو. معايا نصف ليمونة هضيف منها حاجات بسيطة كده اهو. هبدأ اقلب بس المكونات دي الاول مع بعض كده، وباقي مكون اخير بقى هضيفه بس لما اقلب الاول وامزج المكونات ديت. الوصفة دي يا بنات بقى حلوة قوي بانها بتطول الشعر وكمان بتمنع القشرة وبتمنع التساقط. البنات كتير طبعا بتعاني وشباب من القشرة في فصل الشتاء بالذات. صعب جدا جدا في القشرة. فان شاء الله الوصفة دي هتمنع القشرة وكمان بتطول الشعر وبتديله كثافة ونعومة حلوة جدا. كده انا يعني تقريبا مزجت الزيت مع جل الصبار اهو. هبدأ بقى اعمل ايه اخر مكون معايا هنا حبة واحدة من البصل انا بشراها في الكبة. هبدأ اخدها كده واصفيها عشان انا محتاجة مية البصل فقط، مش محتاجة القشور دي. تمام اهو كده. وهبدأ برضو اصفيها وهاخد المية فقط بتاعة البصل اهو.
البصل ده مفيد جدا جدا، صحيح هو ريحته بتبقى صعبة شوية، بس ان شاء الله باذن الله انا هقولك برضو على طريقة حلوة قوي هتضيعي ريحة البصل دي بسهولة. انا همزج بقى المكونات دي كلها كده، وعارفة لو ضربتيها في الكبة بتاعتك او في الخلاط هيبقى معاكي خليط ناعم جدا، عشان انا هستخدمه كبخاخ او كرش على الشعر اهو. شايفين ببدأ ادوب بس الكمية كلها كده، وابدأ اقلب الجل مع مية البصل. زي ما انتم شايفين كده انا قلبت الوصفة معايا، الوصفة معايا سايلة مش كريم اهي زي ما احنا شايفين اهي. طيب انا هستخدم بقى الوصفة بتاعتي دي ازاي؟ هنجيب اي ازازة بخاخ عندنا، تكون ازازة برفن او اي ازازة انتي ما بتستعمليهاش تكون بخاخ، هتضيفي فيها الخليط اللي احنا عملناه ده. وده الخليط ده اللي احنا هنستخدمه ان شاء الله للشعر. هستخدمه ازاي؟ هغسل شعري طبعا كويس جدا، ما ينفعش ان انا اضيف الوصفة ديت على شعري وهو عليه زيوت او عليه كريمات. لازم تغسلي شعرك تنضفيه كويس قوي، تنشفيه بالفوطة او بالمنشفة. غسيل الشعر لازم يا بنات، مهم جدا ان احنا نغسل شعرنا قبل اي وصفة. بعد كده احط الخليط بتاعي ده في الازازة البخاخ، وهبدأ بقى افرق الشعر خصل كده، وارش من الخليط ده على الشعر، افرقه خصل وارش منه على الشعر. الخليط اللي احنا عملناه ده بيمنع القشرة، بيمنع التساقط، كمان بيطول الشعر، بيخلي الشعر يعني بينمو بسرعة وبيكثف الشعر. مفيد جدا جدا ان شاء الله. اعملي الوصفة دي ان شاء الله باذن الله هتعجبك. الوصفة دي الحمد لله احنا مجربينها وعجبتني قوي لما شفتها على قناة الدكتورة دعاء محمد. رائعة رائعة بجد يا بنات، هتعجبكم ان شاء الله زي ما عجبتني انا، وجربتها وفعلا جابت نتيجة حلوة معايا انا وبنتي. طبعا هنسيبها على الشعر لمدة ساعة، وبعد كده هتغسلي شعرك عادي. ممكن تسيبها ساعتين، ما فيهاش اي مشكلة خالص. انتي بس هتربخي كده على جذور الشعر وتدلكي ارضية الراس باطراف الاصابع، يعني ما ترشيش وتسيبيها، لا لازم التدليك ده باطراف الاصابع ده مهم جدا، لانه بيخلي الشعرة يعني بيخلي الشعرة تشرب البخاخ اللي احنا بنرشه ده، وبيخليك تستفادي بالرش بتاعنا ده. تمام. بعد كده هغسل شعري خالص وانشفه وانضفه من الخلطة بتاعتي دي. هستعملها مرتين بس في الاسبوع، مرتين كفين قوي، عشان ما نغسلش الشعر كتير، لان غسيل الشعر كتير مش كويس وبيوقع الشعر ومش كويس خالص لينا. دي كانت الوصفة بتاعتنا سهلة وبسيطة جدا. طبعا بجانب ان انا عايزة اقولك برضو نصيحة مهمة قوي، لازم تنشطي شعرك كل يوم. كل يوم مشط شعرك بالمشط اللي يكون اسنان واسعة، بلاش المشاط الضيقة يا بنات، لان المشاط الضيقة مش كويس خالص للشعر. المشاط الضيقة مضرة للشعر، لانها بتقصف الشعر وبتوقعه، بتخلي الشعر يتقطع كده منك وبيتقصف وبيبقى شكله مش حلو خالص. برضو قص شعرك كل 3 شهور، اطراف الشعر من تحت خالص لما بتتقص كل 3 شهور بتجدد الدورة الدموية وبتخلي الشعر ينمو بسرعة. ان شاء الله الوصفة تكون نتيجتها حلوة وفعالة معاكم، اعملوها ونتيجتها رائعة جدا جدا يا بنات، وعن تجربة باذن الله باذن الله تعجبكم. حبيب قلبي ما تنسوش تشتركوا في قناة حبيبة قلبي دعاء محمد، هسيب لكم اللينك بتاعها في صندوق الوصف. قناة وصفات طبيعية للشعر والبشرة، وان شاء الله باذن الله قناة هتعجبكم. والوصفة ديت من عند الدكتورة دعاء، وانا بثق في كل وصفاتها 100% ان شاء الله. يا رب الفيديو النهاردة يكون عجبكم، وتكون الوصفة نتيجتها حلوة معاكم. اعملوها واستفادوا بيها، وان شاء الله تستفادوا، وشيروها لاصحابكم عشان يستفادوا بيها ان شاء الله باذن الله. حبايب قلبي، يا رب الفيديو النهارده يعجبكم والوصفه تكون نتيجتها حلوه معاكم. اذا عجبتكم الوصفه ما تنسوش تحطوا لايك للفيديو وشير لاصحابكم عشان يستفادوا، واستنوني ان شاء الله في فيديوهات تانية كتير جديده مع جيجي كل حياتي. باي باي.
لو أول مرة تشوفوا القناة ما تنسوش تضغطوا على اشتراك أو سبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، ولو عجبكم الفيديو ياريت لايك وشير عشان الكل يستفيد.